الوقت نتابعه باستمرار وترقب، فمن ساعة اليد إلى ساعة الحائط التي نضعها في غرفنا بحيث تكون أعيننا متجهة إليها باستمرار، وأخيرا إلى ساعات الأجهزة الذكية. فنحن بحاجة دائما إلى معرفة التوقيت. ومع كل هذا الاهتمام الذي نوليه للوقت، إلا أننا نفقد الكثير منه بدون فائدة ومن دون محاسبة أو مساءلة. لكن تخيل أن تستيقظ يوما تجد فيه أن العالم قد انقلب رأسا على عقب، واختفى المال وأصبح المحرك الرئيسي للاقتصاد هو الوقت. فإذا أردت شرب فنجان من القهوة مثلا فستدفع مقابله ساعة من وقتك، ولكي تأكل وتذهب إلى السوق وتركب المواصلات كل ذلك سيكون مقابل رصيد من الوقت القليل الذي تملكه، فستفكر 1000 مرة قبل أن تقدم على فعل أمر معين، لأنه سيأخذ منك جزءا من حياتك. هذا التخيل كان إحدى محاور الأفلام التي وضعت تحت تصنيف الخيال العلمي، لكنه في الحقيقة واقعي إلى حد كبير. فالوقت هو الثروة الحقيقية التي نملكها، والوقت المستنفذ في المواصلات والأكل والشرب يذهب من ثروة الإنسان. أما المال الذي نعتقد أنه الثروة فهو يمكن أن نخسره أو نكسبه، بينما الوقت ذاهب لا محالة ولا إمكانية في كسبه مجددا. وكثيرة هي اللحظات التي نتمنى فيها أن يتوقف الزمن لنفعل ما نريد دون مساءلة، ولكن هل بإمكاننا حقا إيقاف الوقت؟ وماذا لو حدث؟ كيف سيبدو العالم؟ تؤكد الفيزياء والعلوم أنه من المستحيل إيقاف الزمن، لكن ذلك لا يمنعنا من التخيل. فلو تجمد الوقت سيتوقف الناس عن الحركة، ويتوقف كوكبنا عن الدوران، ويتوقف الماء عن الجريان، حتى أنك لن تعرف أن الوقت قد توقف، لأن الخلايا العصبية ستصبح ثابتة ولن تتحرك. لكن لنفترض أنك حققت المستحيل وامتلكت جهازا خارقا بإمكانه إيقاف الوقت لدى الجميع ما عداك. في الحقيقة لن تكون سعيدا كما تتخيل في أحلامك، فإيقاف الوقت يعني أنك ستصبح أعمى، لأن الفوتونة ستتوقف، وستصبح أصم أيضا، لأن الموجات الصوتية ستتوقف عن الانتقال عبر الهواء إلى طبلة الأذن، ولن تتمكن من تحريك أي جزء من جسدك، حتى أنك لن تتمكن من دفع الأكسجين إلى رئتيك، وبالتالي ستصبح أعمى وأصم ومختنق وعلى وشك الوفاة. لكن دعنا نقول أنك بطريقة ما توصلت لإيقاف الزمن، فما الذي تود أن تفعله؟ وهل تنوي كسب مهارات كثيرة أو تصبح عالما، أم أنك ستسافر باستمرار وتتمتع بيومك بشكل كامل دون إزعاج؟ في الحقيقة مهما كانت تخيلاتك كبيرة فأنت قادر على تحقيقها دون الحاجة لإيقاف الزمن، فكل ما تريده هو تنظيم الوقت بشكل جيد واستغلاله. وبما أن إيقاف الزمن أمر مستحيل وهذا هو الخبر السيء، لكن لدينا لك خبر جيد، وهو أنه بإمكانك إبطاء الزمن. فكيف يتم ذلك؟ إن الشعور بالزمن يختلف من إنسان لآخر، ويختلف أيضا باختلاف الأعمار. فتشكل السنة لدى الطفل عمرا أبديا، بينما لا يكاد يشعر بمرورها كبار السن. فنسمع منهم كثيرا عبارة كيف مر الوقت سريعا. تمكن العلماء من تفسير هذه الظاهرة، وتوصلوا إلى أن الإنسان في 30 سنة الأولى من حياته يمر بالكثير من الأمور، فهو يتعرف على الحياة ويذهب إلى المدرسة والجامعة ويلتقي الأصدقاء ويتعرف على شريك حياته، كما يحاول أن يطور مواهبه باستمرار، فيمر عليه الوقت بشكل أبطأ. لكن عندما يكبر هذا الشخص فإن المتغيرات تصبح قليلة للغاية، ويصبح الروتين هو السمة الغالبة على حياته. لذلك توصل العلماء أنه كلما انشغل دماغ الشخص بمعلومات جديدة ومهارات مختلفة فإن الوقت لديه يمر بشكل أبطأ من الشخص الذي سيطر الروتين على حياته. وهذا الأمر يفسر الإحساس المختلف بالزمن بين الأطفال والبالغين. لذلك فإن أفضل شيء نفعله لإيقاف تسارع الزمن هو كسر الروتين وتعلم مهارات مختلفة والسفر إلى أماكن جديدة. فكلما زاد عدد الذكريات عن تجربة معينة فإننا نشعر أنها كانت أطول من غيرها. لذلك بدلا من التفكير بإيقاف الزمن، حاول في المرة القادمة اللجوء إلى إبطائه.